أيها الناس، الصلاة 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 الصلاة، الله الله في الصلاة. هذه هي آخر وصية الرسول صلى الله عليه وسلم، واللي جانا نحساو الآيات والأحاديث اللي كيتكلموا على الصلاة وأهميتها غلقوهم بزاف، لأنها هي رأس العبادات وعماد الدين، ومن أقامها فقد أقام الدين، ومن تركها فقد هدم الدين. فمن غير أنها واجب علينا، وهي أول شيء كنتسألوا عليه بعد التوحيد، وكذلك هي الفرق ما بين المسلم والكافر، العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، ومن تركها فقد كفر. فهي سر من أسرار نجاح الإنسان في الحياة الدنيوية ديالو، كنتعلموا من خلالها بطريقة مباشرة وغير مباشرة أدوات وسلوكيات التفوق في شؤون الدنيا. فهادشي اللي غنشوفوا اليوم في هذا الفيديو عزيزي المشاهد. فالصلاة أولا كتعلمنا الانضباط أو الالتزام هو باب من أبواب النجاح، وتقريبا كاع الدراسات أجمعت على أن الناجحين عندهم هذه المهارة. ولكن شنو هو الانضباط؟ ديسيبلين بكل بساطة هو أنك دير داك الشيء اللي كيبان لك أنه مفروض عليك ديرو بلا تهاون وتكاسل. وهذا الشيء اللي كيتعلموا لينا بالضبط الصلاة. فاش الواحد فينا كينوض يصلي الصلوات الخمسة في أوقاتها، فهو هنا كيربي نفسه على النظام، الجدية، الصرامة والمثابرة، وكيتعلم عدم التسويف أي المماطلة، واللي هي أحد أهم عوامل الفشل. كيف ما جاء في إحصائيات دارتها جامعة أكسفورد على أنه 70% من الناس اللي موصلوش الأهداف ديالهم كانوا كيماطلوا، أصح العبارة ما كيحترموش ديك الخطة اللي رسموا نهار الأول واللي كانت غتأدي للهدف ديالهم. ولهذا نقدروا نقولوا ان الله عز وجل اختار لنا الصلاه باش تعلمنا الانضباط. هو مجرد اداء الفجر والظهر والعصر والمغرب والعشاء في وقتهم راك كتعلم قمه الانضباط. ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. الصلاة تاليا كتعلمنا التركيز أو الخشوع بالمصطلح الديني. الخشوع هو ركن من أركان الصلاة، لدرجة أنه البعض اعتبره السهو وعدم التركيز أثناء الفريضة من مبطلاتها. فبقدر خشوعك يكون نصيبك من الصلاة، وليس بقدر طولها أو حركتها. قال المولى تعالى: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. ونقدر نقول على التركيز هو أنك توجه بشكل كامل الاهتمام ديالك لمهمة واحدة وتجاهل المشتتات. وهنا جا الوقت باش نذكر لكم على انه بزاف العلماء النفس قالوا على انه التشتت هو عدو النجاح، ونصحوا بالتامل والعمل اليوغا لتحسين هذا التركيز. ولكن حنا المسلمين عندنا احسن من هذه التداريب، وهي الصلاه. فبكونك انك توقف بين يدي الله وتبقى مركز فقط في قراءه الايات والتدبر بلا ما تفكر في حتى شي حاجه اخرى، فهذا احسن وافضل تدريب لزياده التركيز والتعلم البعد من المشتتات كالسوشيال ميديا والتلفاز. حنا عارفين انه اي حاجه اللي بغيناها تعطينا خاصنا نهتموا بها. الفلاح مثلا اللي مركزش وعطى الاهتمام ديالو للارض، زرعها وسقاها وقام بالتعقيم ديالها، ما كانش في الاخر غادي ياخذ داك الحصاد. ومن هنا كتعلموا على انه على قدر التركيز ديالك كتضاعف النجاح ديالك. الصلاة ثالثا كتعلمنا البعد عن الفحشاء والمنكر. قال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. علاش؟ لانه ديما كتبقى عندنا الصله بالخالق تعالى عن طريق الصلاه، عكس داك الشخص اللي ما كيصليش عنده احتمال كبير انه يوقع في المحرمات اللي كتبعدو على النجاح. لانه في الاصل النفس اللي عند عامه البشر هي من صنف النفس الاماره بالسوء، معنى انها كتميل للشهوه والغضب والخمول. وباش نحاربوا هذا النفس الخالق اعاننا بالصلاه وبدورها اللي كتعلمنا البعد على داك الشيء اللي حرم الله. وما خافيش عليكم ان الله سبحانه وتعالى ما كيحرم الحاجه ولا ينهي عليها الا هو المصلحه ديالنا فقط، فالله غني عن عباده. قرب ولا البعد من هذه الفواحش ما غيزيد وما غينقص من ملك الله حتى حاجه، فقط كيف ما قلت لتحقيق المصلحه ديالنا الدنيويه والاخرويه معا. الصلاة رابعا كتعلمنا الصبر. فبما اننا كنفيقوا كل صباح وكنتوضاو بعض المرات حتى بالماء بارد كاع، كنأديو هاد الفريضه ديالنا مهما كان المزاج والظروف اللي حنا فيها. فراه كل نهار كنتعلموا هاد الميزه اللي كيفتقدها شحال من واحد. فمثلا كاين اللي كيجرب واحد المشروع شهر شهرين، في الاخر كيستسلم بحجه انه مصدقش ليه، وكيبقى يدور في هاد الدوامه من مشروع لمشروع بلا حتى شي نتيجه. في المقابل الناس الناجحين كيصبروا ليالي واشهر، وبعض الحالات الاعوام، ويزيدوا ويبحثوا ويطوروا من نفسهم ويطوروا من داكشي اللي باغيو يوصلوا ليه حتى يوصلوا لديك النتيجه اللي كانوا باغيين. فاللي وصلتي حتى لهنا كنشكر بزاف وكنحييك، وما تنساش تخلي متابعه لقناه والله ولي التوفيق.